نمسيكم بالخير. الشاعر ماجد علي الطلاق يجيك قعود طلاق بالثلاث الحال، علي الطلاق يجيك، علي الطلاق يجيك، علي الطلاق يجيك، علي الطلاق يصلك، علي الطلاق يصلك. بيض الله وجهك، بيض الله وجهك، انت كفو ماجد يستاهل. الله يطول عمرك. قعود على عقاب الجريدي، احنا يبقون ماركتنا عقاب. كفو نعم. كفو، تمد من زود طالما. الله يطول عمرك. القصيد واجد، لكن فيه قصيدة يقول يا ايها العبد ليه الحزن والضيق ليه، ورزقك كفلها الكريم وفي يديه ارسنه، وش فيك ما تاثق بربك وتتكل عليه وتحسن بهالظن مثل عباده المحسنة. الله اللي اراد للانسان شيء بيجيه لو حاولت كل خلق الله ترده عنه. ان جاك خير فهو من عنده ومن لديه، وان جاك شر فمن نفسك ولا هو منه، وان سرت مع درب نفسك لازم انك تديه، وبوجهك بتستحيل الحاجة الممكنة. ابليس والنفس وهواها تقود السفيه وتزين المعصية في عينه وتفتنه، تعطيه لذة حرام لذته تنتهيه، وعن طاعة الله ودروب السعادة تسجنه، تامره بالسوء اللي يغضب الله تبيه حتى يقع في المعاصي وقعة محزنه، ومن عقبها الهم والضيقه تكبل يديه ويكره حياته ويشذب حظه ويلعنه. والمشكلة ليست من الحظ يا مشتكيه، نفسك على المعصية ودروبها مدمنه، وعلاجها سجة التايب قلب النزيه. الحق حياتك وشوف كم ضاع منها سنة، العبد لا منها غضب ربه ووالديه سكت عليها الشياطين وبدت تشحنه، وتضيق فيها الحياة بكل ما تحتويه، وترعب قلبه هموم الوقت وتجننه. العرض عن الله يبى الله بالوعد يبتليه، معيشة ضنكة في رزقها وفي بدنه، لو كان يمهله ويعطيه ما يشتهيه، يمهل ويمكر مكره ما حد يامنه، ما يامن مكره الا تايه خاسر فيه تيه، ضيع حياته ولا فكر بيوم كفنه. صحيح ربي رحيم ويغفر لمن يجيه، لو كان ذنبه مثل زبد البحر يدفنه ويرسل عليه السماء مدرار، ثم يحتويه ويمده مال وبنين ويطمنه وجنات وانهار والرزق الوسيع الرفيع، يغدق عليه الله المعبود ويامنه. لكن عقابه شديد العبد اللي عصية يعذبه في الحياة وفي رضا مسكنه. يا العبد مالك مفر من الله الا اليه، اش من ربك ونذبح ما هو استوطنه، وبر امك وشايبك يا صاحبي بر فيه، يمكن على برهم قبل الرحيل يمكن في برهم لذة، وكل الذي تمتنيه يجيبها الله ويبدل سيدك بحسنه، واللي الشيبان الله يصخره ويهديه، كنز السعادة وبوجهه فاتحنا مخزنة، حيث رضا الله مع رضاهم يجيك وتجيه، وذي غاية المؤمن وذي غاية المؤمنة في طاعة الله تبيض وتزين الوجيه، وتسلم عن الله من الضيق المزمنة. سلامتكم.